على بركة الله نبدأ حلقة اليوم. حلقة اليوم سوف أعطيك فيها أحد أهم الأسرار التي تساعدك على أن تغفر ذنوبك المتقدمة والمتأخرة، واللي هي صلاة التسابيح. خاصة هذه الصلاة مستحبة في العشر الأواخر من رمضان، في ليلة القدر، وحتى في الأيام العادية. إذا كنت أول مرة بتسمع عن صلاة التسابيح، هي عبارة عن صلاة نافلة، يعني أنت بتعملها كما المعنى يعني الخاص بالحديث المنقول عن الرسول صلى الله عليه وسلم، إن من عملها كل يوم بيكون كويس، عملها كل أسبوع بيكون كويس، عملها كل شهر بيكون كويس، عملها مرة في السنة بيكون كويس، على الأقل بتعملها حتى مرة واحدة في العمر. وهذه قصة هذه الصلاة أن الرسول صلى الله عليه وسلم أهدى اللي هو عمه العباس اللي هي هذه الصلاة، أو علمه اللي هو هذه الصلاة كهدية. بالنسبة لصلاة التسابيح، هناك من يصحح أن يمكن عملها لا ضرر ولا ضرار وهي مستحبة، وهناك من ينكر اللي هو عملها. بالنسبة لي من اللي هو أكد على أن هي صلاة مستحبة وصلاة اللي هي صحيحة، اللي هي رويت شوف في الحديث اللي رواه الإمام أبو داود، الإمام النسائي، وابن ماجه، والطبراني. النووي حسن وقال إن هي صلاة مستحبة، وأيضا الإمام أحمد لم ينكر على من يصليها، ولكن هذه بتترك لأهل العلم، يعني أهل العلم هم اللي ممكن يفصلوا في هذا الأمر. أنا فقط أعلمكم هذه الطريقة، وهي أحد الطرق المجربة. المهم نبدأ على بركة الله. كيف هذه صلاة التسابيح؟ كيف ممكن أنت تعملها؟ صلاة التسابيح تتكون من 4 ركعات، ممكن بتصليهم الأربعة مع بعض مثل صلاة الظهر، أو ممكن بتصليهم ركعتين عادي جدا. بالنسبة لي صلاة التسابيح، ما معنى التسابيح؟ اللي هو الكلام اللي راح أذكره أنا، اللي هو طريقة التسبيح. بتسبح بأي طريقة كانت. الطريقة اللي معروفة في الدين والشرع للتسابيح يعني المذكورة في الأحاديث اللي سبق وذكرتها أنا، اللي هي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، وهناك من يزيد عليها لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية من التسبيح، لأن هناك اختلاف في طريقة التسبيح، بينما هي طبعا كما أخبرتكم جائز أنك أنت تعملها بأي طريقة تسبيح، اللي هي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله واستغفر الله والله أكبر. وهذه هي الطريقة المعروفة أكثر في شمال إفريقيا. طريقة هذه التسبيح بطريقة سهلة جدا. بتبدأ الله أكبر، طبعا بتصلي بشكل عادي جدا، بتقرأ الفاتحة وسورة صغيرة. بعد تقرأ الفاتحة سورة صغيرة بتأتي بتذكر اللي هو التسبيح هذا اللي أنا ذكرته بالصيغة الأولى أو الثانية. على سبيل المثال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله واستغفر الله والله أكبر 10 مرات. بعد ذلك سبحان ربي العظيم، بتركع الركوع العادي 3 مرات، سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. بعد ذلك بتذكر اللي هو التسبيح هذا، أو في المرة الأولى بتذكره 15 مرة. انتبه جيدا. بعد أن تخلص الفاتحة والمعوذتين أو الفاتحة وسورة قصيرة، بتقرأ الورد هذا 15 مرة. انتبه جيدا في الصلاة الأولى. بعد ذلك بتركع سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. تقرأ اللي هو الورد هذا أو التسبيح هذا 10 مرات، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله واستغفر الله والله أكبر، اللي هو 10 مرات. بعد ذلك بتقف سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد والشكر. بتعاود بتقرأ التسبيح هذا اللي أنا ذكرته 10 مرات. إذا 15 مع 10 في الركوع مع 10 وانت واقف، هذا 35. بتنزل بعد ذلك اللي هو في السجود سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى، التسبيح العادي اللي هو 3 مرات. بتقرأ التسبيح هذا أيضا 10 مرات بنفس الصيغة الأولى أو الثانية اللي أنا ذكرتها. بعد ذلك اللي هو بتأتي بتجلس هكذا، بتخبر اللي هو أو بتقول اللي هو اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني. وبعد ذلك بتقول اللي هو التسبيح اللي هو سبحان الله واستغفر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله واستغفر الله والله اكبر، اللي هو 10 مرات. بعد ذلك بتنزل من جديد اللي هو بتسبح بشكل عادي سبحان ربي الأعلى، وبعد ذلك اللي هو بتذكر هذا التسبيح 10 مرات. بعد ذلك بتجلس قبل انك انت تقف، تجلس من هنا بتقرأ اللي هو سبحان الله نفس التسبيح هذا ولكن 10 مرات. إذا الآن المجموع لدينا 75 تسبيحة بالتحديد، اللي هو
10 بعد سورة 15 بعد سورة الفاتحة، و10 في الركوع، و10 وانت واقف سبحان رب سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد والشكر، هذا 35. بعد ذلك وانت بتنزل بتزيد 10 في الركعة في السجدة الأولى، هذا 45. بتجلس هكذا بتقول نفس الشيء 10 اللي هو 55. بعد ذلك بتنزل أيضا في السجدة الثانية بتسبح عادي وبتقول اللي هو 10 بيصبح 65. بعد ذلك وانت بتجلس قبل انك انت تقف تقول 10 بيصبحوا 75 في كل ركعة. بعد ذلك وانت واقف بتقرأ الفاتحة وسورة صغيرة وبتعاود نفس الطريقة هذه اللي أنا ذكرتها لكي تصبح في كل ركعة اللي هو 75. هذه بتعملها 4 ركعات في كل واحدة 75. عملتها مرة في الشهر مرة في العمر عادي جدا. هذه هي ما تعرف بصلاة التسبيح، واللي معروف أن الله سبحانه وتعالى بيغفر بها الذنوب بشكل لا يمكن أنك أنت تخيله. ذنوبك سوف تسقط عنك بشكل لا يمكن تخيله. هذا ما ذكروا أيضا الاستغفار اللي ذكرناه نحن هنا، هذا بيساعدك بشكل كبير جدا لكي تفتح لك أبواب الخير وأبواب اللي هو ومفاتيح الدنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.